يجيك شخص يريد كيكة من طابقين ويقول لك اللون بكيفك. اول ما تجي تشتغلها تأسس ابيض على ذهبي على ورد احمر، تزيين كلش حلو ومرتبة ومتطابقين. نريدها من عندكم متابعه و like وال explore. يلا تعالوا خلينا نزينها سوا. السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. يجيك واحد عنده خطوبه او تخرج ويقول لك اريد كيكة متطابقين ها ولون بكيفك، اي لون انت تكيف، الخلفة يكيف هيك شيء. المهم اول ما تجي تاسس الكبيرة واحد والصغيرة اللي راح تصير فوقها واحد، بعدها راح تجي تاخذ هاي الصغيرة وتخليها فوق الكبيرة. بعدها راح نخلي هذا الخرز ذهبي اطار الكيكه بهذا الشكل. بعد ما خلصنا الاطار هسه راح نخلي هنا بعد ما خلصنا الاطار او نقول التاج، هسه راح نخلي هنا شو نخلي السين صار بهذا الشكل. وبعد الكيكه ما كملانه، هسه راح اشوفكم نتيجتها النهائية. هسه خلينا وردتين بوردتين، هسه راح نخلي هنا وردتين. شوفوا شكلها شلون راح يطلع بالنهاية. وهذا شكلها النهائي، طريقه بسيطة وتزيين سريع. أي شخص يجيك يقول لك اللون بكيفك سويها أبيض، يطلع شكل الأبيض ويا الذهبي ويا الوردات الحمر كلش حلوة. إن شاء الله عجبتكم، نريدها من عندكم المتابعة وال like وال explore. مع السلامة. جميلتي ما تنوصف، جميلتي حلوة، جميلتي كان القمر لا هي بعد ضوى، يا حلوة حلقوم الوجه سبحانه من سوى.